علاش خدمة l'étude routière est un travail de toute une équipe كيف يصير التنسيق بين l'hydraulicien, الجيوتكنيسيان ومهندس الطرقات لي شيف دوركستر اللي باش ينظم الخدمة بين لي زانسترومون هذوما الكل دو فاسون اللي في الاخر باش يخرجلنا معزوفة موسيقية غاية الجمال. عسلامة الناس الكل في الدوزيام بارتي دي نوتر فورماسيون سور لو سيل بيست. في الفيديو الاولى خذينا مع بعضنا فكره على الكونسيبت نتاع اللوجيسيال بيست ككل، وبدينا افكتيفمون باول دو موديول فون دو بلان اي كونسيبسيون بلان. عينا ليتا نتاع المسلك الفلاحي افيك كيلكو كونستا، خذينا فكره على لوفي توبوغرافيك. Et là on a créé notre premier sortie piste اللي هي جوست اون فيشي كونفرتي من الاوتوكاد. على ضوء اللوفي كيف بدينا في الكونسيبسيون دو نوتر بروبر اكس ان بلان، وخذينا فكره على لي برينسيبو نورم ريسبكتي. Et là on a eu recours لكالكوز استوس كيفاش باش نتعاملوا مع الفيشي تكست والاكسل. قعدنا بتو لي راكورسي نيسيسير سور بيست مي ديسان دي ديفيرون éléments géométriques, les zoning ou la création de notre premier fichier mère conception transversale .pis. وفي آخر الخدمة صبينا في الفيشي هذه une deuxième base de données par l'interpolation de l'axe en plan avec le fond de plan. والفيشي هذه باش نواصلوا عليها الخدمة نتاعنا في دو موديول أخرين. في البارتي الأولى باش نشوفوا لو شوا تكنيك لي ديفيرون بروفيل تيب والديسان نتاعهم سور بيست، كيف يصير التنسيق ما بين مهندس الطرقات والجيو تكنيسيان. وفي البارتي الثانية باش نشوفوا الكونسيبسيون لونجيتودينال وسيرتو كيف تصير عملية الكالاج ديزوفراج هيدروليك والتنسيق بالطبيعة اللي يصير مع الهيدروليسيان. من غير ما نطول عليكم بلان دستوس كالعادة وخلينا نبداو. الموديول هذا اي دو بوين دو في كونسيبت نتاع لوسيال بيست نجم نخدمو في اي وقت وانديبوندامون من اي موديول اخر، لكن وبحكم ليتود روتير هي خدمة توت اون ايكيب التايمينغ نتاع الخدمة يفرض عليا انه الموديول بروفيل تيب نخدمو بعد الكونسيبسيون بلان وجوست قبل الكونسيبسيون لونجيتودينال، وين باش يعاوني سورتو في الكالاج ما بين الليني روج والليني فير. توا et en termes épaisseur et largeur, le choix technique des différents profils types se base sur deux paramètres. L'étude du trafic, où il تمثل surcharge appliquée par le véhicule à la structure de الكياس، واللي هي في الحقيقة c'est une estimation du nombre cumulé des voitures اللي يستعملوا في الكياس على طول الدوري دي نتاعو، واللي في الكام نتاع المسلك الفلاحي نتاعنا تي ايكال 15 ans. الراجل ده ادم وحش وكعبه محني، معلش احنا بنتكلم. والتي جيو تكنيك اللي هي سيت ان انسومبل ديزيسي لابوراتوار ما بين الميكانيك والفيزيك، واللي باش يعطونا فكره على الكومبورتمون تاع السول سيبور فيزافي سورشارج ابليكي عليه وسورتو لانفلتراسيون دو لو بلوفيال. اهم ايسي لابوراتوار في هذم الكل هو السي بي ار، واللي باش يعطينا في الاخر ان انديس اي يعاوننا في الكلاسمون دي سول سيبور. وعلى ضوء الكلاسمون هذه والكلاسمون تاع ليتود ترافيك un nouveau profil type sera défini. الإشكالية توا إنه المسلك الفلاحي نتاعنا تكنيكمون إلي نون كلاسي، وباش نضطروا نخدموا بأون أبروش عملها لي بيرو ديتود ستودي خاص سورتو باللي بيست أغريكول. l'approche هذه se base sur 3 étapes: le niveau d'aménagement, le type d'aménagement et la structure de la chaussée. Le niveau d'aménagement se base à la densité du trafic واللي في الكام تاع مسلك فلاحي على ديزيماج جوجل ايرث هما تقريبا عدد الاراضي والا الديار اللي اكسيسيبل من الكياس هذا. وينجم كيف المهندس يعمل ان انكيت سور تيران، يسال الفلاحه ويسالهم تقريبا قداش من الكهرباء تستعمل في الكياس هذا كل يوم. في الكام تاعنا اون استيمي تي سوبيريور 200 فيكول بار جور. وعلى ضوء الكلاسمون هذه وبحكم يساجي دي روت اون ريليف ديفيسيل، la route est classée N4B. Et par la suite, un profil type a été défini, de largeur L égale à 5 mètres pour la chaussée, avec deux accotements à l'yamine ou à l'yessar d'une largeur L égale à 2 mètres. Une fois le niveau d'aménagement a été défini, Studi propose 4 scénarios d'aménagement.
et dépend en fait de l'état de la piste existante وبقداش الدولة التونسية الموقرة مستعدة تدفع باش تصلح الكياس. Dans le cadre de notre projet, اخترنا scénario A0 où l'entretien consiste à réaliser tous les différents travaux de terrassement, la structure de la chaussée ou le revêtement, avec quelques travaux de drainage على اليمين وعلى اليسار. توا وبالنسبة للستركتور دو لا شوسي خذينا ديجا دي بريليفمون من السول سيبور وليز اسي لابوراتوار عطاونا ان انديس CBR I égale à 9. Et par la suite, il s'agit d'un sol support de moyenne qualité et de classe S2. Et avec une simple lecture à tableau header, bien les classes de sol support S2 ou le niveau d'aménagement N4, on retient une couche de fondation en grave naturel sélectionnée d'épaisseur 20 cm, superposée par une couche de base en grave concassé d'épaisseur 15 cm. Et voilà, c'est le profil type retenu, dessiné sur AutoCAD avec tous les détails géométriques en termes largeur et épaisseur des différentes structures, et format du talus en termes remblais et déblais fait les extrémités. Une fois tous ces éléments ont été définis et fait l'étude, نرجع sur piste, et là je vais créer un nouveau fichier point type وين باش نلمي les profils en type نتاعي الكل. Profil لول نسميه N4B et je vais cliquer sur créer nouveau. Piste باش خرج لي une interface على اليسار فيها une coupe transversale symétrique juste في الميليو نتاع الكياس وعلى اليمين فما ديكاس qui correspond aux différentes couches de la structure. نبدأ بالكاز الأولى plateforme et je vais définir une longueur L de la chaussée égale à 2,5 mètres. بالنسبة للدي مش خليها égale à 0 واللي في الحقيقة باش يقراها لي البيست على أساس une valeur de divers variante en fonction de la conception plane. بالنسبة l'accotement L égale à 2 mètres و pente constante égale à moins 4%. وباش نزيد une deuxième case تلملي les différentes couches de la structure de longueur L égale à 0,8 mètres avec une pente égale à moins 66,67%. في الدوزيام كاز ديبلي باش نحاول نصور فورما نتاع الفوسي اونتير واللي جيومتريكمون يتقسم لكاتر إليمون. في الكاز الأولى L égale à 0,9 والبونت égale à moins 66,67% واللي كانت تلاحظوا البيست صورها لي ابارتي من الاكستريميتي نتاع البلاتفورم. Deuxième case correspond au contre-pente de le fossé avec une longueur L égale à 0,6 et P égale à 150%. La troisième case L égale à 0,5 mètres et P égale à 1%. وفي آخر case L حطيتها une valeur négative moins 1 واللي باش يفهمها لي الحقيقة البيست على أساس un talus d'une longueur indéterminable avec une pente constante égale à 66,67%. ويكمل بنفس البونت هذه حتى لي مثلي في التيران ناتوريل. وبالمثل باش نعمل بالنسبة للرومبلي وين الكاز متاع ال باش نخليها موان 1 والبونت باش نبدلها موان 2 sur 3. في الانترفاس édition de la couche d'assise باش نطلب من البيست l'épaisseur E qui correspond à la profondeur متاع الكوش هذه par rapport à partie supérieure de couche de revêtement. بعبارة أخرى هو l'ensemble des épaisseurs des différentes couches اللي موجودين فوق الأسيس واللي في الكان تاعي أنا E égale à 5 cm بالنسبة للكوش de revêtement, E égale à 15 cm بالنسبة للكوش de base et E égale à 20 cm بالنسبة للكوش de fondation. Donc je vais taper E égale à 0,4 mètres et P constante égale à moins 4%. وكان تلاحظوا البيست بيصور لي une ligne en bleu ciel تحت الشوسي وتحت لاكوتمون وتواصل لين تمس في البارتي انكليني نتاع البلاتفورم. وبالمثل بالنسبة للانترفاس édition de la couche de forme وين l'épaisseur E égale à السوم نتاع l'épaisseur de la couche de revêtement 5 cm et de la couche de base 15 cm. وتوا وبالنسبة لآخر انترفاس في البروفيل تيب هذا édition de la couche de base E باش نحطها 5 cm اللي هي l'épaisseur نتاع الكوش de revêtement والبونت constante égale à moins 2,5%. وبالنسبة لاكوتمون
وبحكم الناتير دو ماتريو utilisé يفرق على الناتير دو ماتريو utilisé في الستركتور متاع الشوسي. on est obligé باش نعملو quelques modifications. باش نخلي ال 5 سنتيمتر نقدم ب20 سنتي على اللونغور اوريجينال متاع الشوسي ونخلي البونت نتاعي من 2.5%. وفي الدوزيام كاز باش نحط ال ايغال 50 سنتيمتر ونهبط avec une pente égale à moins 66.67% اللي نمس في الكوش دو فورم ونواصل تحت لاكوتمون اللي نمس في الليني روج متاع البلاتفورم. وهكا كون كملت لا ديفينيسيون دو تو لي كوش نيسيسير en terme L largeur et en terme E épaisseur. نخرج من الانترفاس هادي j'enregistre tous mes modifications ونبدا في ديسان دي زوتر بروفيل تيب. لي دوزيام بروفيل باش نستعملو في اللونتوراج نتاع الكاسيس جوست وين عندي دي تالو على اليمين وعلى اليسار باش سميه N4B2 واللي في الحقيقة باش يكون اون كوبي من N4B avec quelques modifications بالنسبة للفوسي. في الانترفاس هادي باش نخلي لي ميم كاز جوست باش نبدل الكاز تاع الدبلي وين باش نفسخ لي زيليمون تاع الفوسي اونتير وباش نحاول نعوضهم باللي زيليمون تاع الفوسي اون بيتون ارمي. في الكاز الاولى L égale à 1 mètre avec une pente égale à moins 150% وفي الكاز الثانية L égale à 1 mètre avec une pente égale à 0% وفي الكاز الثالثة كيف L égale à 1 mètre avec une pente égale à plus 150%. وبالنسبة للدو كاز الاخرانيين باش نعمل بالمثل كيما عملت في البروفيل تيب 1 وبنفس البرانسيب باش نعمل بالنسبة لآخر بروفيل تيب qui sera appliqué juste au niveau du cassis باش سميه N4B3 وباش تكون كيف ان كوبي من N4B لكن ستركتور متاع الكياس في الكا هادي باش تتبدل كاريمون. pour cela بالنسبة للكاز باز فورم اي اسيس باش نحي لي ستركتور متاعي الكل بحكم بالنسبة للكاسيس il s'agit d'un radier en béton armé. بالنسبة للكاز بلاتفورم je vais conserver la largeur de la chaussée اللي هو égal à 2.5 متر وباش نحي لي زاكوتمون على اليمين وعلى اليسار. بالنسبة للكاز دبلي باش نحي لي زيليمون جيومتريك اللي تابعين الفوسي اونتير ونخلي juste un talus avec une pente égale à 66.67% et je vais conserver les données بالنسبة للكاز رومبلي. et voilà هكا نكون كملت la définition de tous les éléments géométriques متاع 3 profils types qui seront appliqués par la suite في الموديل conception transversale. أنا توا باش نرجع للبيست وين باش نحل الفيشي conception transversale .pis. كيما تلاحظوا في الانترفاس هذه البيست يخرج لي لي زيليمون اللي صورتهم ديجا كولوري اون نوار واللي زيليمون اللي مازلت ما صورتهمش كولوري اون روج كيما بروفيل اون نو. واللي كان تفكروا بالنسبه للكونسيبسيون بلان بديت الخدمه نتاعي من لوتوكاد تعديت بالتكست والاكسل وفيت بالبيست وبنفس البرانسيب باش نعمل بالنسبه للكونسيبسيون لونجيتودينال. لكن قبل هذا جو دوا كريي اون نوفيل بلانش اللي باش يصير عليها الاكسبور نتاع البروفيل اون والاكسون بلان من البيست للوتوكاد. البلانش هذه باش تكون الفورما نتاعها dxf.ski وباش نعطيها ان نوع سيمبوليك. بالنسبه لي ديمونسيون دو لارجور دو لونغور لازم يكونوا كبار دو فاصون يلم لي زيليمون الكل نتاع لاكس اون بلان والبروفيل اون باش نزيدها دو كالك اخرين واحد en vert بالنسبة للينيفير نتاع البروفيل اون واحد en rouge بالنسبة للاكس en plan. Et je clique sur OK pour confirmer la création de la planche. Tawa, je vais cliquer sur sortie dessin tracé en plan. وين باش خارج البيست toute une interface فيها pas mal d'options. باش نرجع لها ان شاء الله avec plus de détails في آخر formation. لكن بالنسبة للتاب هذه نحرص على سيليكسيونمون نتاع بلانش تيراج. نطلب منه يصور لي بروفيل الكل على ليشيل 1 مليون بلي ديمونسيون نتاع البلانش ديفيني ديجا. بالنسبة للكالك اكس نختار بلوم 3 اللي هو déjà été défini en rouge et je coche la case trace de profil. Je clique sur page auto
dessiner وين باش تصور لي البيست tracée en plan sur notre planche. نطلب منه توا يعمل لي اكسبور الفيشي هذايا sous format DXF باش نعطيه un nom symbolique. J'enregistre le fichier. نخرج من الانترفاس متاع sortie piste. نرجع للدوسيي متاع العادة et je vais ouvrir le fichier accent plan version 0. لاحظوا انه l'autocad صور لنا l'accent plan en rouge et tous les profils en travers en blanc. باش نعمل كوبي للانتيتي هذه كاملة. je vais le coller في الفيشي متاع اول مرة وين خدمنا لي فيراج et les droites. نحي الكالك متاع لي فيراج ونحاول نعمل سوبربوزيسيون ما بين لي دو اكس. وين باش يطلب مني لوتوكاد السيليكسيونمون متاع دو بوين دو ريفيرونس اللي في الكام تاعي انا هما الديبي والفان تاع لاكس في حد ذاته. اي فوالا لي دو اكس سون بارفيتمون سوبربوزي. باش نحي اللاير متاع لي دروات وناخذ فكره اكثر على لاكسون بلان اللي نذكروا يلم لي زيليمون متاعي الكل ما بين لي دروات لي كلوتويد اي لي فيراج. وبالمثل باش نعمل بالنسبه للديسان دو بروفيل اون لون نحرص على الشوا نتاع البلانش لي بروفيل ليشيل اي لي ديمونسيون. لكن بالنسبه للكالك تيرا ناتوريل on va sélectionner le plume 2 qui a été déjà défini en couleur vert. Je clique sur page auto dessiner ونطلب من البيست كالعاده يعمل لي اكسبور الفيشي هذه sous format DXF باش نسميها بروفيل اون لون فيرسيون 0. نخرج من البيست نحل الفيشي متاعي اي فوالا سور اوتوكاد نجم نشوفوا البروفيل اون لون كامل ديسيني اون فير. ونبدا في اول ايتاب في الكونسيبسيون لونجيتودينال اللي هي الكالاج دي زوفراج هيدروليك. Pour cela, j'ai créé un nouveau calque سميته OH et j'essaie de localiser tous les ouvrages hydrauliques على طول الكياس. بالنسبة ل OHA par exemple يبعد على البروفيل 22 تقريبا 9 متر. دونك نرجع البروفيل en long TN ونعمل un calage de 9 متر par rapport à P22. هذا بالنسبة لابسيس كيوفوليني اس. لكن بالنسبة للزاد خلينا نوضحها en 2 minutes. كان نفكروا في لي كونستا وبالنسبة ل OH1 il s'agit d'une buse P60 qui existe déjà. Le statut نتاعها elle est comme suit. عندنا un seul support superposé par un bêche en gros béton et un tablier en béton armé. وفوق البيز هذه باش نلقى structure existante اللي كان تفكروا في لي كونستا كيف c'est un type d'épaisseur تقريبا 20 سم. توا الهيدروليسيان وعلى ضوء ليكيدرولوجي هيدروليك يلقى الكاباسيتي نتاع البيوز هذه هي انسوفيزونت باش تحمل الديبي دو اللي جاي من الواد. دونك ديسيزيون تكنيك قررنا باش نقلعوا البيوز كاريمون ونعوضوها بان دالو 1 فوا 1 باش تكون عنده نفس الكود فيل دو نتاع البيوز. ستركتور تقريبا نفسها تحت الدالو لكن باش تكون بيان ايفيدامون بلي روبوست. وفوق الدالو باش نحطو اون كوش اسيز d'épaisseur 20 cm protection du vélo. وفوقها هي structure qui a été déjà proposée في البروتوتيب d'épaisseur 40 cm ما بين couche de base, couche de fondation و revêtement. توا et du point de vue échelle Z نلقى روحي à partir من الكود تيرا ناتوريل هبطت 1 متر للكود فيل دو ومن نفس الكود فيل دو هذه طلعت ب 1 متر 80 حتى اللين روج. ككونكليزيون عندي une différence de plus 80 cm ما بين اللين روج واللين فيرت. فبالنسبة للاتيتيود نتاع لوفراج هذا نعمل جوست ان كالاج دو 80 سنتيمتر بارابور لين فيرت ونكون هكا كملت اللوكاليزاسيون دو بروميير اوفراج en S abscisse curviline et en Z altitude. ونعمل بالمثل بالنسبة لبقية لي زوفراج هيدروليك. الاس نحصلها بالديستانس بارابور اقرب بروفيل اون ترافير والزد en fonction d'étude hydraulique.
ونكون هكا كملت الكالاج دو تو لي زوفراج هيدروليك اكزيستون اميناجي. وبالنسبة لزوهاج بروجتي عندنا ان سول كاسيس ا ديسيني. Il se localise ما بين profil 62 et 64 avec une cote fil d'eau égale 807,20. Donc بالنسبة لي أنا sur AutoCAD باش نعمل un calage au niveau du profil 63 d'une distance égale à 4 cm. وتوا géométriquement parlant الكاسيس يتقسم ل deux parties. Une horizontale في الكام تاعي الهيدروليسيان حددها ب 30 متر يعني 15 متر على اليمين 15 على اليسار بارابور البروفيل 63. et une deuxième partie اللي هما لي زيل نتاع الكاسيس واللي في العادة يكونوا légèrement inclinés بارابور l'horizontal. donc sur AutoCAD باش نصور deux lignes في l'extrémité نتاع البارتي horizontale inclinées ب 5 degrés في الكا هذي avec une longueur égale à 5 متر. ونعمل بالمثل بالنسبة للبارتي اللي على اليمين وبارتي اللي على اليسار في الكاسيس. توا بعد ما كملنا لوكالاج دو تو لي زوفراج هيدروليك نبداو في الكالاج دو لا لين روج واللي هي في الحقيقة سو باز على ستركتور بروجتي واللي حكينا عليها اون ديتاي في الموديول بروفيل تيب. كان تفكروا في الفيديو الاولى الفورماسيون قلنا اللي في الكونستا structure qui existe est un tuf d'épaisseur 20 cm et il est au bon état. يعني تكنيكمون نجمو نستعملوه في الستركتور نتاعنا الجديدة en tant que couche d'assises. لكن قبل هذا لازم نعمل سكون ابيل ان ريبروفيلاج دو ستركتور هذي نهبط تقريبا 5 سنتيمتر نصلح الديفير وفوقها هي باش نطلب ستركتور نتاعي جديدة اللي هي ان كوش دو فونداسيون d'épaisseur 20 سنتيمتر une couche de base d'épaisseur 15 cm et revêtement d'épaisseur 5 cm. نلقى روحي في الاخر هبطت moins 5 cm par rapport à l'univers وطلعت ب 40 cm دي وصلت للليني روج. donc عندي différence de 35 cm. sur AutoCAD je dois définir un nouveau calque باش نسميه LR pour ligne rouge. نعمل un calage de 35 cm par rapport à l'univers ونبدا في الديسان du profil en long. الدبي نتاع البروفيل en long هذا اي en terme زاد لازم يكون لي جيومتريكمون مع القياس الرئيسي. و ابارتير من البروفيل نيميرو 1 نبدا في الديسان دي droite et tout en tenant compte بالطبيعه باللي كود طومبون دو شاك اوفراج هيدروليك يقابلني في القياس. وكيما الكونسيبسيون بلان فما دي ريغل ا ريسبكتي بالنسبه للكونسيبسيون لونجيتودينال. الاولى وبحكم الديسان دو لا ليني روج ياثر ديريكتومون على السيكوريتي نتاع السائق نحاول اكثر من نجم نقص من لي ديسان دي دروات اي بار لا سويت لي ديسان دي بارابول دو فاصون اللي في الاخر نضمن ان سورت دو سوبليس جيومتريك في البروفيل اون لون تاعي. I just don't know what I'm doing. I don't understand the rules on this road. You seem to drive 1 minute on the left, 1 minute on the right. Sometimes the lorry stops going the other way to let you go through. Sometimes they don't. Some lorries pull over. Others come barreling up behind you doing 3.5 times the speed of sound. It's completely baffling. القاعدة الثانية et pour respecter le budget نتاع المشروع ككل نحاول إنه الليني روج تكون ديسيني ما بين دو ليني فير سو AutoCAD دو فاصون اللي في الآخر ما نأثرش برشا على الارتيكل نتاع موفمون دو تير بين رومبلياج et ديبلياج. القاعدة الثالثة هي الديكليفيتي دو بروفيل اون لون اللي او ماكسيموم ما لازمش تكون أكثر من 7% في الكام تاع الروت ار 60 et au minimum ما لازمش تكون أقل من 0.2% اللي هي الفالور اللي تضمن لي ليفاكيواسيون ناتوريل دي زو دو رويسيلمون. والقاعدة الأخرى هي الكورديناسيون ما بين التراسي اون بلان اي بروفيل اون لون وين نحاول نعمل une continuité géométrique ما بين les deux éléments ونتجنب surtout l'implantation d'un point haut en coïncidence مع فيراج surtout كده الفالور نتاعو أقل من 300 متر وهذا اللي يعطي للسائق une sorte de perception للفيراج. وهكا نكون كملت البوليليني نتاعي الكل وباش نحضروا للليستينغ. لكن قبل هذا لازم نعمل ريبيراج دو بروفيل اون لون واللي في الكام تاعي باش تكون البوان دو ريفيرونس دو كوردوني x égale à 0
Z égale à 802 اللي هو le plan de comparaison. Je déplace le profil en long نتاعي كامل للpoint de référence هذه et je clique sur L centré باش نخرج لي coordonnées نتاع البوليني كاملة en S abscisse curviligne et Z altitude. وكيما عملت بالنسبة للconception plan, je vais créer une nouvelle fichier texte خلي فيها كوبي من الليستينغ نتاعي الكل نظفه مليح j'enregistre les modifications نخرج من التكست نحل اكسل نقرا الفيشي تكست نقرا حسابي في لي كولون ننظف لي كولون الزايدين وجاجوت دو زوتر كولون في الاول جو تاب بي او اي وفي الثاني بي 1 الثالث والرابع correspond respectivement l'abscisse curviligne S et l'altitude Z اللي تستحق modification. Je tape une nouvelle formule اللي هي égale l'altitude Z moins le plan de comparaison divisé par 10 plus le plan de comparaison et je clique sur entrée. المساج هذايا نجم نصلحه simplement par l'option remplacer le caractère point par le caractère virgule. Je clique sur remplacer tout et voilà هذوما l'altitude نتاعي الصحاح que je vais aller remplacer في الكولون القديمة en tant que des valeurs باش نجنب الاكسل يقرا لي الفورمولا هذه comme boucle. et voilà هذوما لي كوردوني اس زد نتاعي الكل من 0 ل 1301 متر بالنسبه للابسيس كورفيليني و من 804 ل 822 بالنسبه للاتيتود زد. دوزيام راكورسي هما لي دروات واللي جيومتريكمون بارلون يمثلوا لي ديكليفيتي دو بروفيل ان لون. بالنسبه لي بارابول الحقيقه ما لقيتش استوس تمكنني باش نصورهم سي اوتوكاد ونلقى روحي اوبليجي باش نخدمهم مانيولمون سور بيست. نرجع للوسيال جو vais créer un nouvel fichier .dpl سماه conception longitudinale et je clique sur ouvrir pour créer un nouvel fichier. في الانترفاس هذه نجم نقرا الفيشي conception transversale وين البيست باش يخرج لي une coupe longitudinale للتيران naturel. توا je vais lire le fichier texte là où خليت le listing de tous les points et les droites. Et voilà, les deux éléments géométriques sont superposés فوق البروفيل en لونتيين avec un calage كانت فاكرو تقريبا 35 سنتي. l'étape suivante في البروفيل اللون تاعنا هي لي ديسان دي بارابول اللي باش يربطوا ما بين الدروات واللي سويفون لي نورم ار بي او مينيموم ايغال 1500 بالنسبه لي بارابول اون انجل سيون اي اون انجل رونترو. فكي نرجع سور بيست جو تاب بي ار pour parabole اللي في الكا هذه يربط ما بين الدروات D1 et droite D2 avec une valeur positive بحكم il s'agit d'un angle rentrant. ونكمل بالمثل بالنسبة لبقية لي شونفران tout en tenant compte بالطبيعة بالفالور مينيموم اللي هي 1500 وبالسيني de cette valeur là اللي هي positive s'il s'agit d'un rayon en angle rentrant et négative s'il s'agit d'un rayon en angle séant. بقى et dans certains cas exceptionnels ces valeurs là doivent être réduites. كما في الكام تاع البروفيل هذا نيميرو 58 نلقى روحي اوبليجي باش نستعمل un rayon en angle sillon égal à 800 متر باش نجنب الدبلياج d'une grande quantité du talus ونأثر par la suite في البيدجي تاع المشروع ككل. وبالطبيعة فما دي précautions à prévoir من بعد في l'amenagement de sécurité في النيفو تاع البوان هذه. لكن heureusement وكان ثابت بين الكونسيبسيون بلان والكونسيبسيون لونجيتودينال نلقى اللي بوان او في البروفيل ان لون جاي بعيدة على دو فيراج سكسيسيف. بالنسبة للكاسيس استعمل ديريون يقال 100 متر اللي الحقيقة تكنيكمون ماهيش باش تأثر برشا على السيكوريتي نتاع السائق بحكم يساجي دان سامبل راكوردومون جيومتريك بين ستركتور نتاع الكياس والتابليين نتاع الكاسيس. ونكمل بالمثل بالنسبة لبقية البروفيل ان لون وين تبقى الإشكالية الكبيرة والرفلكس نتاع المهندس في كيفاش يوفق بين الرسبي دي نورم en termes visibilité et sécurité وبين l'aménagement نتاع البروجي en termes rempli des blés et budget. أنا توا كملت le dessin de tous les éléments géométriques ما بين دروات et virage وباش نطلب البيست اللي يملي لي زيليمون هذم الكل في ليني روج واحدة. لي ديسان دو سيت لينيو لا ماهوش فينال بالطبيعة
يلزمني نعمل فيريفيكاسيون للبروفيلونمون سورتو في الكالاج دي زوفراج هيدروليك. في الكام تاع OH1 باغ اكزومبل l'hydraulicien فرض عليا une cote tampon bien définie égale à 805,80. باش نفيريفي الكوت نتاع البوان هذه نرجع سور بيست، جو تاب POE لو نوم نتاع البوان يعاوني فيها اللوسيال، وين زاد كيف يخرج لي اون انترفاس فيها با مال دوبسيون تمكنني من الموديفيكاسيون. في الكا هذه باش نختار فالور كورونت، وين البيست باش يخرج لي لابسيس كوفرين الى التيتود زد اكزيستون. اي فوالا تو سامبلومون نبدل الكود زد لل 805,80. ونكمل بالمثل بالنسبة لبقية لي زوفراج هيدروليك، وين سوا نجم نعمل موديفيكاسيون الكود تاع البوان كان نعرف اللي الهاج نتاعي سلوكاليز جوست تحت البوان هذه، والا نجم نعمل موديفيكاسيون الفالور نتاع البارابول دو فاسون اللي في الاخر يمثلي في الكود تاع البوان نتاع الهاج، او بيان نجم نعمل اكسبور ليني روج نتاعي كامله من البيست للاوتوكاد، نعمل موديفيكاسيون للزالينيمون دروا دون فاسون بلو براتيك اي بلو بريسيس، ونخرج ليستينغ جديد ونقراه مرة أخرى سور بيست. وكآخر إيتاب في الموديول هذا باش نطلب من البيست يعمل لي تابيلاسيون لليني روج، لكن وباش نتجنب نعمل إكرازمون للفيشي كونسيبسيون ترانسفيرسال جو فا تابي سلمون تاب وين البيست اوتوماتيكمون باش يزيد باز دوني جديدة من البروفيلونمون هذا للفيشي مير كونسيبسيون ترانسفيرسال. خلاص كلكم بقيتوا منتبهين .com مركزين .net. Malheureusement, un message d'erreur s'est affiché sur piste واللي يرجع في الحقيقة لو فات انه لابسيس كورفيليني متاع اخر بوان في البروفيلونمون يفرق على لابسيس كورفيليني متاع اخر بوان في الاكسون بلان. الشيء اللي خلى البيست ما يقبلش تابيلاسيون دو دو زيليمون جيومتريك دو ديفيرون لونغور، واللي في الكام تاعنا نحنا il s'agit de quelques centimètres. باش نصلح الغلطة هذه نرجع سور بيست، جو تاب POE نختار اخر بوان، وفي الانترفاس هذه نختار لوبسيون بروفيل تيرا، وتوا بالكسور بتاع السوري جو فا كليكي سور لانترفاس نوار جوست على اليمين بروفيل اون نون، والبيست اوتوماتيكمون باش يختار لي اخر بوان في التيرا ناتوريل كي كوريسبون لاخر بوان في الاكسون بلان. اي فوالا البيست توا قبل لي التابيلاسيون تاعي وخرج لي اون باز دو دوني على لي زيليمون جيومتريك نتاعي الكل على طول بروفيلونمون ما بين لي كوردوني نتاع لي بوان لي ريون نتاع لي بارابول وسورتو لي ديكليفيتي نتاع لي دروات. هكا نكونوا كملنا لا دوزيام بارتي دو نوتر فورماسيون، واللي اسبيرون تكون وضحت لكم اكثر الكونسيبت نتاع لوسيال بيست، وعطاتكم فكره سورتو على لي تيغوتيغ ككل، التنسيق اللي يصير ما بين مهندس طرقات ليدروليسيان وجيوتكنيسيان وغيرهم من لي ديسيبلين. كما يقول المثل avoir une idée claire c'est d'avoir une vision claire.